اسمعوا اللي بقول عليه اللي عايز يلعب في مصر ويضيعها لازم يخلص مني انا الاول لان انا لن اسمح والله العظيم لن اسمح هي انا اروح بس ال مليون يعيشوا اروح بس ال مليون يعيشوا يحفظنا كلنا انا بقول الكلام ده لكم عشان لما مؤاخذة انا شايف كده كلام احذروا الكلام اللي كان اتعمل من سبع ثمان سنين مش هيتكرر تاني في مصر هي مش اللي ما نجحش ساعتها هتنجحوا دلوقتي لا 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 ده انتوا باين عليكم ما تعرفونيش صحيح ما صحيح لا والله والله امنك واستقرارك يا مصر تمنوا حياتي انا وحياه الجيش <applause> محدش يفكر يا جماعه يدخل معانا في الموضوع ده لان انا مش سياسي انا مش سياسي بتاع الكلام لا انا عمري ما كنت اتكلمت بالطريقه دي لكن واضح ان الناس مش واخده بالها احنا بنمشيش البلد بنبنيها بالكلام البلد دي عشان ترجع كده تاني ربنا وحده فقط اللي يعلم هي رجعت كده ازاي